عليكم والصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وباحوال جيده. اليوم طليت عليكم فيديو جديد، يومية جديده، ولكن اليوم بغيت نشارك معكم المشروع ديالنا الجديد اللي هو توزيع السحر. صراحة السمية مازال ما confirmيتش السمية 100% ومازال ما créيتش les pages، حيتاش السمية مازال راني عاد جالسة وكنكتب وكنخطط وكنحط واش من فكرة غندير واش من فكرة هادي. ما بغيتش ندير صراحة سحر، حيت déjà عندنا la marque ديالي اللي سميتها باي سحر، اللي هي خاصة باللحسه الصحراويه، خاصة بالعسل، خاصة بالمسائل هادي. فما بغيتش كلشي يكون فيه سحر، كلشي سحر، كلشي سحر، ما يمكنش. فهاد ال projet هذا وعندي عاوتاني projet تاع عقارات سحر، عقارات سحر اللي هو صراحة بديت فيه ولكن راني موقفاته حاليا، حيت vraiment هذاك ال projet خاصو الرجال الرجال الرجال. في الاول فاش بديتو كان زوين وكتعرف على ناس تبارك الله واصله وداك الشيء، ولكن خاص ضروري الحسن يكون معايا في اي بلاصة نمشي لها، خاص ضروري يكون معايا، حيت ما نقدرش انني نكون غير مع الرجال بوحديتي، حيت هذاك ال domaine تاع العقارات كله فيه الرجال. فتفاهمت انا والحسن انه اي حاجة بخصوص هذا المشروع ولا يكون عندنا شي اجتماع، يكون عندنا شي لقاء، يكون عندنا شي حاجه، خص يكون معايا. فهاد الشيء اللي علاش حنا مأجلين شوية هذا ال projet، حيت هو عنده الخدمة ديالو، عنده المسائل ديالو، عنده بزاف ما يدار. فرحنا مأجلين شوية هذا ال projet، موقفينه شي شويه، حيت vraiment هذا ملي كتبدا فيه الخدمة راه تعرفوا الاتصال. حنا بدينا فيه غير يومين، الاتصال ما وقفش، مشينا شفنا الديور، مشينا عند الناس، مشينا درنا شي اجتماعات، يعني فيه الخدمة وما خصكش توقف فيه، خاصك تبقى تخدم تخدم. اما هو العقارات projet واعر، projet زوين، projet فيه فلوس، projet رائع، مشروع من داك الشرفيع ما غاديش نتخلى عليه نهائيا. غير راني كنشوف الوقت المناسب باش نقدروا اننا نرجعوا لهذا ال projet بقوة باذن الله، وحتى هو نcréيو la page. دابا les projets ديالي كلشي ندير لهم، كل واحد كندير له la page ديالو انستغرام، غير في الانستغرام. اما بخصوص الفيسبوك، تيك توك، وحتى في تيك توك نقدر ندير حتى قنوات تيك توك ال projets ديالي، خصوصا هذا ديال واحد ال projet جديد راني غادي نشاركو معكم عما قريب، ما بغيتش ندوي عليه دابا. كل projet نحطو في بلاصتو، كل projet نحطو في بلاصتو باش انا نعرف هكا المشاريع ديالي ونعرف كل page كيفاش نgéréها وكل مشروع كيفاش نخدم فيه، كل مشروع كيفاش نطور منه. فجالسه تفرغت للمشاريع، تفرغت للخدمه، تفرغت لكل ما نزيد به القدام، هذاك هو اللي تفرغت ليه في حياتي. فجيت نشارك معكم اليوم ال projet ديالنا ديال التوزيعات. حاليا سميتو توزيعات السحر، ولكن انا ما بغيتش ندير فيه سميت سحر، بغيت ندير فيه توزيعات الاحلام، توزيعات شي حاجه مهم بحال الاحلام ولا بحال، فهمتوا؟ يعني بحال التوزيعات كنحققوا لهم حنا الاحلام، في الاحلام ديالهم فيهم بحال ما عرفتش. غادي ناخذ شوية د الوقت معكم باش نفكروا مجموعين، فكروا معايا حتى نتوما في les commentaires. المهم ما بغيتش كاع المشاريع ديالي يكون فيهم سحر سحر سحر، ما يمكنش. déjà عندي la marque ديالي باي سحر، اللحسه الصحراويه، ومرحبا بكم اللي بغى اللحسه الصحراويه، مرحبا بكم كاملين، تواصلوا معنا في رقم الهاتف، ديما موجوده. العسل الحرة ديال الليمون ديما موجوده، ما عنديش انايا ديال الدغموس، ان شاء الله pourquoi pas نجيبها من بعد، ولكن عندي ديال الليمون هي اللي عندنا. وعلاش لا نجيو منتوجات اخرين. كنت باغية ندير واحد المنتوج ديال هذا مزيل العرق طبيعي للنساء، يحفظنا ويحمينا ان شاء الله والحافظ الله من سرطانات الثدي وهنايا الاورام الى غير ذلك. قياس الخير كما نقولوا، يديروها قياس الخير. فهذا هو المنتوج اللي كنفكر فيه، ولكن هذا ال projet ماشي غير ديالي بوحدي، انا واختي شيماء. alors خاص اختي شيماء تكون مفرغه، حتى هي عندها المشاغل ديالها وعندها ما يدار، alors خاصها حتى هي تتسالي. alors عندك المشروع ديال باي سحر نتاع المنتوجات، المشروع ديال العقار السحر، هذوك الشركاء مع الناس خصني تيساليو باش نقدروا انا نخدموا فيهم. ولكن اللحسه الصحراوية موجوده، القراعي موجودين، العسل موجود، اللي بغى راني خليت لكم الرقم، مرحبا بكم. بالنسبة للتوزيعات كما قلت لكم غادي نخليكم تشوفوا ان شاء الله التوزيعات ونوريكم التوزيعات، نعطيكم فكرة على التوزيعات، رغم انني ما غاديش نقدر نحط لكم الافكار كلها في فيديو واحد، حيت عندنا بزاف توزيعات وعندنا بزاف بزاف ما شاء الله. راه التوزيعات راه عالم، التوزيعات راه ما كيساليوش. فبغيت نعطيكم دابا فكرة على ال projet، فكرة على التوزيعات الى غير ذلك. فاول خطوة هي السميه. السمية مازال ما عرفتش، مازال ما خديتش قرار نهائي على السميه. المهم ما يكونش فيها سحر، ماشي كاع projet اتي سحر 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 سحر، لا، خاصني نبدل شويه. راه السميات عطاهم الله ونبدل، ولكن انا بغيت ندخل هذا المشروع ديال التوزيعات فيه شي حاجة ديال الاحلام، ال rêve، ال dream، شي حاجة بحال هكا. المهم ضروري خصني ندخل شي حاجة بحال هكذا. alors غادي نفكر في الفيديوهات اللي راه جايه، ن partager معكم المشروع، اكيد غادي نقول لكم اشنو قررت. صافي، okay، خلينا بهذه النقطه، نمشيو للنقطة الثانيه. شنو هو المشروع ديالنا؟ توزيعات السحر. التوزيعات كيف ما كتعرفوا ان دابا المناسبات مختلفه، العيد، السوابع، الطهاره، الختانه، اعياد الوطنيه، عيد الاستقلال، عيد العرش، عيد كذا، عيد كذا، عيد كذا، عيد كذا. okay، الاعياد الاخرى، حتى الاخرى اللي كنحتفلوا بها براس العام. كاين اللي كيحتفل بالهالوين، انا ما عمري ما احتفلت به وما عمرني نحتفل به، ولكن راس العام كنحتفلوا به، راس العام الهجري وراس العام الميلادي كنحتفل بهم بزوجهم. راس العام الميلادي على اساس انا كنستقبلوا، ماشي حيت كنحتفلوا بالعيد ديالهم ولا التخربيقه، كنستقبلوا سنة جديدة في حياتنا، الله يدخل علينا بالصحة والهنا وطول العمر والرزق، وتكون سنة حسن من السنوات اللي فاتوا. هذه هي النية اللي كنعقدوها حنايا، وهذه هي النية اللي كنستقبلوا بها السنة الجديده. وكتحط اهداف، مثلا في شهر 12 تحط اهداف اشنو غادي نزيد ندير باذن الله وباذن الرحمن وبقوته، والله يعطينا طول العمر والهنا والصحه، ها شنو غادي ندير، ها شنو غادي ندير، ونطلبوا من الله يوفقنا. داكشي اللي اي سنة كتدخل كنديروا اهداف وداكشي اللي كيصرا. يعني انا بحال مثلا حطيت اهداف 2023 ل 2024، تحققوا دوك الاهداف. حطيت اهداف 2022 ل 2023، تحققوا دوك الاهداف. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ فهمتوني شنو بغيت نقصد؟ يعني استقبال سنة جديده، اهداف جديده، تطور جديده، احلام جديده، الى غير ذلك. المهم الناس دابا يديروا التوزيعات، كاين اللي كتعكز دير التوزيعات. حنا كنتكلفوا لك بهاد التوزيعات. كتقولي لنا مثلا عندي 30 personnes، عندي 100 personnes، عرس، خطوبه، اي حاجه. كتقول حتى التوزيعات نتاع اكتشاف جنس ال bébé وتوزيعات ديال من تولد المراة في ال clinique وتحط دوك التوزيعات، رغم ان كاين شي صحاب البيفيات كيتكلفوا بكلشي. المهم حنا التخصص ديالنا غير التوزيعات. حنا اللي بغات تخدم عندنا التوزيعات مرحبا بها، داك هو التخصص ديالنا، ما لا بيفي لا والو. توزيعات للمناسبات كامله، العيد الكبير، العيد الصغير، توزيعات العيد الكبير، توزيعات العيد الصغير، باش تفرحي الاطفال وتيجيو عندك نهار العيد كتفرحيهم. كتعكزي ديري داكشي، حنا كنتكلفوا لك به، كنصيفطوهم لك، كنصيفطوا لك la commande حتى لعندك وكتحطيهم نهار العيد، كتفرحي بهم الوليدات الصغار. انا عارفه ومجربه ديك الفرحة نتاع الولاد الصغار وحتى الكبار. نديرو لك توزيعات نتاع الكبار، نديرو لك توزيعات نتاع العيد فيهم des trucs ولا شي تويشيات هكا خاصة بالعيد الاضحى مثلا، شي حاجة عاوتاني خاصة بالعيد الصغير. العيد الصغير نخدمو لك بالذهبي، l'argenté، ديروش عليا. المهم يكون تنوع. فهذا هو ال projet ديالنا، اننا كنتخصصين في جميع انواع التوزيعات لجميع انواع المناسبات، حتى ديال العمرة وحتى ديال لا قدر الله الموت. حيتاش علاش ولينا كتشوفوا في هذا الوقت ان كاينين توزيعات نهار الموت ولا العجب في الدنيا، وتوزيعات نتاع العمرة وتوزيعات ديال الحج. يعني حنا كنديروا كاع التوزيعات اللي خطروا لك على بالك عندنا باثمنه مناسبه، والاختيار سيبقى لك. هنا غادي نمشي نتكلم لكم على الحاجة الثالثه. الحاجة الثالثة اللي بغيت نتكلم لكم عليها واللي هي تسميه هذا ال projet ديالنا. باختصار كنقول ال projet ديالنا حيت انا مشروعي صراحه، ولكن غادي ندير البنات اللي يخدموا معايا. يعني راه عندي دابا حاليا ثلاثة بنات غادي يخدموا معايا، وانا سميتو projet ديالنا حيت علاش غنخدموا فيه كاملين، حتى اللي تيصيفطوا لنا la commande، حتى الدراري اللي درتهم باش يديروا la livraison، حتى يعني مشروعنا كاملين. هذا كنا حنا خدامين به وكنا كندخلوا به الطرف ديال الخبز كما نقولوا. فسميتو المشروع ديالنا وديالكم حتى نتوما، ديالكم حتى نتوما، حيت حتى نتوما غادي تستافدوا، حتى نتوما غادي تدعموا، حتى نتوما، حيت غادي نبقى نوريوكم كيفاش نبقى نقادوا les commandes ديال الناس، كيفاش غنصايبوا التوزيعات، نعطيكم افكار. المهم كاين ما يدار في هذا المجال. Alors واش الحاجة الثالثه؟ نمشيو الحاجة الثالثة اللي هي كتميز هذا ال projet ديالنا، اللي هو بالنسبة للتوزيعات. ما كنديروش غير التوزيعات اللي هي عادية كاينه في السوق، شري ولصق ديك عمرها، ماشي السق، شريها واجدة وعمر فيها الدراجيات وعطي للناس. لا، اللي بغات ولا اللي بغاو ال commande من داك النوعيه، حنا كنعطيوكم les modèles، كنتفاهموا معكم على شحال الثمن ديالهم، على شحال يتقاموا عليكم، نجيبوهم لكم. الميزة اللي عندنا هنايا هو ان عندك شي تخيل، شي تصور نتاع شي توزيعه في راسك باغية ديريه انت بوحدك حصريا، ما يكون لا هنا لا هنا، لا درتو هادي لا درتو هادي لا درتو هادي، حنا كنحققوا لك الحلم ديالك. علاش قلت لك علاش بغيت ندخل فيه سميت الاحلام ومازال ندخل فيه سميت شي حاجة بحال هكا تاع الحلم؟ تنحققوا لك الحلم ديالك. مثلا انت بغيتي توزيعه على شكل شي توزيعات مختلفه، ما عرفتش، كتقول لها اختي سحر انا بغيت شي توزيعات يكونوا مختلفين، شي sac مثلا نتوما تخدموه بيديكم. حنا كنديروا التصميم، شخصيا انا كندير التصاميم، انا كنخدم التصاميم ديالي، ما كاينينش في السوق التصاميم ديالي. انا ندير لك التصميم ديال سيكان مثلا، بغيتي sac، شكل sac، كنعطيك بزاف نتاع les modèles وانت كتشوفي شكون الموديل اللي ترتاحي فيه، ثم كنديروا لك التوزيعات. شحال بغيتي من وحده؟ مثلا 30 وحده، تنصايبوا لك 30 وحده. باش تعمريهم؟ واش بالدراجيات، واش بالشوكولا، واش بالشوكولاط الغالي، واش بالشوكولاط الرخيص، واش بالحلوه الغاليه، واش بالحلوه الرخيصه، واش بالدراجيات الغاليين، واش بالرخاص، واش بالدراجيات اللي فيهم حلوه، واش بالدراجيات اللي فيهم القوقاو، واش بالدراجيات اللي فيهم اللوز. اختيار كيبقى ليك، وكل حاجة والثمن ديالها، كل حاجة وال prix ديالها. شحال quantité؟ 20، 100، 30، 300، 400. يعني علاش درت الفارق؟ باش الا كانت شي quantité كبيرة نتعاونوا كاملين، ولكن التصميم تيبقى ديالي. مثلا بغيتي ديري شي توزيعات لوليداتك الصغار في المدرسة يفرقوهم، درتي شي عيد ميلاد ولا في المدرسة دايرين شي حفله، بغيتي نتيا تصيفطي معاه توزيع، كنديروا لك توزيعات خاصة بالمدرسة كتكون عندها علاقة بالمدرسه. يا اما كنديروا لك كتوبات صغارين هكا كيتخدموا كتب، ماشي غير الشكل ولا غير الطباعه. بغيتي طباعه نتاع كتب نطبعوهم لك، ولكن بغيتي تخدموا كتوبة كتوبة ولا محفظه، تخدم محفظات. ومازال غادي نوريكم هادشي كامل d'échantillons باش تشوفوه كاع. هادشي غادي نشاركو معكم d'échantillons، غادي تشوفوا l'échantillon اللي بدينا، كاين اللي خدمناه وكاين اللي مازال ما خدمناش. كل مرة نحط لكم الجديد، كل مرة نشارك معكم هنا بعدا في اليوتيوب. كل ما غادي نديرو شي موديل جديد نتاع شي توزيعه غادي نشاركو معكم، كل ما نديرو شي موديل جديد نتاع شي توزيعه غادي نشاركو معكم باش تشوفوه وباش تاخذوا فكره. حيت علاش؟ حنا واخا كنشاركوا الافكار، واخا كنشاركوا التوزيعات، راه قليل اللي كينوض يطبق. راه ماشي كاع الناس عندهم الخاطر ديالي انا باش تنوض تخدم وتطراسي وتقاد وتقطع ودير العبارات. projet شاركيه مع الناس، توزيعات، طريقه الخدمه، التوزيعات شاركيها مع الناس، ما عندناش مشكل. ولكن ماشي كاع الناس عندهم الخاطر. هيا إيه، انا اختي انا كنصايب هادشي وعندي الخاطر، اختي ما عندهاش الخاطر. اختي تقول لي انا بغيت الواجد، يعني سحر ديري لي واحد 10 واجدين، ما تقولي لي لا نقطع شي مختار. الا كون مي كنت في الدار نقول لها قطعي لي اختي، ما عنديش بعد داكشي، ما نعرفش. كاين اللي يديها في المقص ما تعوجها، وراه المقص يلعب دور، خصك تقطعيها نيشان وتجي العبارات وداكشي ساكس. Alors هاد ال projet ماشي اي واحد معطيلو، خص الهواية والموهبه. ما كانتش عندك الموهبة والهوايه في يديك ما تقدرش دير توزيعات professionnelles. وانا براسي وراني عاد كنتعلم، عندي الهواية وعندي الموهبة وعندي الصنعة في يدي، ولكن راني عاد نتعلم. شحال من حاجة زقلتها، وشحال من حاجة مازال ما درتهاش professionnel، وشحال من حاجة مازال ما صدقتش ليا، ولكن غادية في الخط. غادي يجي واحد النهار غادي نولي professionnel، خصوصا دابا ملي غادي دخلت في هذا المشروع، دخلت في هذه التجربه، غادي ان شاء الله نزيد القدام، غادي نطور، غادي نخدم. انا متاكدة انني غادي نوصل وغادي نمشي بعيد. فهذه هي الحاجة الثالثة اللي قلت لكم. شي حاجة اللي مهمة جدا هي انك انت التصميم ديالك، بغيتي التصميم تاع عروسه وعريس، سواء نديروهم لك على ارض الواقع عروسه وعريس نيشان يكونوا كما نقولوا 3D، سواء غير يكونوا طباعه، يعني غير مطبوعين. المهم l'échantillon مازال غادي في les vidéos غادي نوريكم اليوم d'échantillons، وغادي نزيد. نوريكم échantillon ات اخرين في هذا، ما عرفت هذا باش في الفيديوهات نوريكم، في الفيديوهات اللي جايين نوريكم les échantillons. صافي، هادشي اللي كاين خوتي خواتاتي. راني فرحانه، دعيو معايا في المشروع ودعيو معايا ان شاء الله ربي يسهل عليا ويوفقني. باغي نخدم على راسي، باغي نشتغل على راسي، باغي نطور من راسي، باغي نزيد القدام اكثر واكثر. ما باغيش نضيع الوقت، ما حد ربي دارني هنا في الحياة الا باش نطور من راسي ونخدم ونشتغل دائما في الحاجة ديال الخير. اللهم يسر ولا تعسر، الحاجة اللي خايبة الله يبعدها عليا. وهذا الشيء اللي كاين دابا. مباشرة بلا ما نزيد نطول عليكم، غادي نختم معكم انا هنايا ونخليكم تشوفوا التوزيعات وتعطوني الراي ديالكم. مرحبا بكم، بغيتو شي توزيعات، بغيتو ديروا la commande ديالكم، خليت لكم رقم الهاتف، تواصلوا معنا كاملين. دايرين اثمنه مناسبه، دايرين التوصيل، كاين التوصيل في جميع انحاء المغرب. الدفع كيكون قبل الاستلام، حيت علاش؟ شحال من وحده تقول لك ديري لي commande كذا وكذا وكذا وكذا، بالتالي من يصيفط على livreur تخليها لي فوق راسي، ما عنديش الربح. Alors هنا دايرين امور واضحة جدا، الدفع قبل الاستلام، يا اما تعطينا نص المبلغ يا اما كامل. علاش نص المبلغ؟ باش دوك نص المبلغ هو راس المال ديالها، هو يعني ما خسراش، اما او تعطيني المبلغ كامل، فيها راس المال وفيها الربح ديالنا bien sûr. فالامور هنا واضحه، الدفع قبل الاستلام، قبل ال commande، قبل ما ندير التوزيعات. فاش انايا تصيفطوا لي فلوسي، ديك الساعة انا وال groupe ديالي نشوفوا التصاميم، نخدموا لك عليهم. عندكم ال maximum يومين، كاين اللي غير نهار، كاين اللي نهار في الساعه. اللي تياخذوا الوقت هما اللي نديروهم حنا تصاميم، خاصك تصمم وتقطع ودير كي هادي كي هادي كي هادي كي هادي. اما الناس اللي غادي ت commander من عندنا توزيعات، اللي بغاتهم غير واجدين، ال biberon ات واجدين حنا نعمروهم، سلالي واجدين حنا نعمروهم، هادي واجدة حنا، هذيك ما غاديش ياخذ مني كاع بزاف ديال الوقت. هذيك في الساعه، نهار واحد، نمشيو نجيبو لها السلعة ديالها ونجيبو لها la commande ديالها ونعمروهم ليها ونصيفطوهم لها بالصحة والراحه. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. ولمزيد من المعلومات، اللي بغات تستفسر على شي حاجه، غادي تواصلوا معنا في الرقم الهاتف ولا رقم الواتساب اللي خليت لكم. مرحبا بكم، دعوا معايا بالتسخير في هذا المشروع. وافتتحته اليوم معكم مع الناس ديال اليوتيوب، ما درتلوش شي حفلة ولا شي هاي لا، افتتحته، قلت بسم الله توكلت على الله، افتتحت معكم المشروع وغادي نبدي نخدم حتى ينجح المشروع ويدير واحد الصدى كبير. عندي لكم شي صويدقه هكا باش نشكروا الله سبحانه وتعالى على النعم وعلى النجاح. هادشي اللي كاين. يلا خليت لكم الراحه، نخليكم دابا تشوفوا التوزيعات اللي رحنا وجدناها، les échantillons، والقادم افضل. كيف ما كتشوفوا، عندي بزاف تاع الموديلات اللي خدمت، وكاين بزاف تاع الافكار اللي نتاع التوزيعات، من بينهم هاد الاكياس او هاد ال sac نقدروا نديروه حتى هو نجمعوا فيه التوزيعات، ولا نقدروا نديروه من ضمن التوزيعات. ممكن بزاف ديال الافكار نشاركها معكم ان شاء الله. نخليكم تشوفوا دابا les modèles، ومازال هذه غير البدايه، ومازال مازال راني درت معكم بزاف الموديلات في les réseaux sociaux، وراني درت معكم بزاف الاشكال. هادو بعدا اللي راهم عندي دابا حاليا، غنديرهم في الحفلة ديال اليوتيوب، داكشي علاش وجدتهم. وباقي عاد نوجد واحد الموديل واحد اخر فيه الشعار اللوغو ديال اليوتيوب، وان شاء الله كلشي يصدق ليا زوين. ايوا ما تنساوش خوتي خواتاتي تصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. احتاجيتو شي حاجه، بغيتو شي حاجه، ت commander ولا تستفسروا ولا اي حاجه، غادي تواصلوا معنا في رقم الهاتف. مرحبا بكم كاملين. الله.